هانتوما الخوت، هذا راه طائر الدور الهندي، ال perroche accolée، وراني كنت معاه في ال dressage، من بعد ما وقف شوية العض. راه هانتوما شو الليغا باش كنت خدام معاه. ما كنتش باغي ندير فيديوهات حيت راه كان فيه العضان بزاف، ودابا راه شي شوية، دابا شوية رجع صوابو. دوشت ليه. ال dressage الخوت هو هذا، يعني الطير هذا وحشي sauvage بزاف، هذا عرفتي sauvage، هذا عرفتي العضان والغوت. المهم الخوت كبلتو من جناوحو وبقيت كنشدو كنحك ليه، واخر المطاف ضربنا ليه واحد التدويشه، تبرد، هو مرتاح دابا. شو هو بدا كيولف علينا الحمد لله، بدا كيولف علينا شوية بعدا، كنحكو ليه ما كيعض ما والو. اللهم بارك الخوت، perroche accolée. تحية الخوت، تحية للمولوعين. واحد السلطان حسون، حسون بارك الله عليك.